عسلامة. اليوم حبيت نودكم بحاجة بنينة برشا واللي هي مرقة الخضرة على طريقتي. نبداو أول حاجة عملتها لهنا، خذيت ربطتين سلق قصيتهم بال façon هذيا، خذيت معاهم ربطة معدنوس وكيف كيف قصيتها بنفس ال façon. في طنجرة حطيت شوية زيت زيتونة، حطيت عليهم شوية حمص، حطيت معاهم فص ثوم، كيف كيف الثوم والحمص والبصل انتوما والكمية اللي تحبوا عليها. حركتهم مليح مليح ومن بعديك لحقت عليهم اللحم. انا اليوم حبيت نحط اللحم بقري، لكن تنجموا تطيبوها كيف كيف بالدجاج ولا حتى تستغنيوا على اللحم، يعني نتوما كيفاش تحبوها. حركتهم بالكدا بالكدا ومن بعد لحقت عليهم الخضرة اللي قصيتها الكل، حطيت معهم كعيبه سفناريه، تنجموا نتوما تستغنيوا عليها ولا حتى تزيدوا حسيو كيما قلت لكم، يعني كيما تحبوا نتوما. زدت معك الخضرة هذيك الكل حتى سبناخ، انا عندي لهنا سبناخ congelé، لكن كان عندكم de préférence سبناخ الفريشك خير برشا. حركتهم هذوما الكل وردوا بالكم تزيدوا الماء. فوحت بشوية ملح، وردوا بالكم الملح على خاطر كيما تعرفوا الخضرة بطبيعتها تخرج الملوحيه نتاعها. حطيت فلفل اكحل، حطيت شوية بابريكا، حطيت مغرفه صغيرة مكومه تابل، حطيت معها زاده شوية من الكركم، وحركت اخر تحريكه هكاك وغطيت عليهم وخليتهم يطيبوا في قلت لكم غطيت عليهم وخليتهم يطيبوا في عقل عقلهم. وقبل ما تطيب هاكا تزيدوا لها قرين فلفل باش تزيدها بنه على بنه، وتخليوها تكمل تطيب قرابة درجين اخرين. وكا هاو المرقه الخضرة نتاعكم طابت وتاكلوها وصحة وبشفي ليكم. Bon appétit.